اسرع وارخص حلوة ممكن توجديها غير بيضة وحده وبدون زبدة، بمكونات اقتصادية متوفرة في كل بيت، كتجي هشيشه وبنينه. كنحتاج البيضة، كيس فاني وكاس الا ربع ديال السكر. كنخدمهم مزيان حتى كيبيض الخليط وكيذوب السكر. كنضيف نص كاس ديال الزيت وكنعاود نخلط حتى كينسجموا لينا المكونات. عاد كنزيد كاس ديال النشا اللي هي مايزينا وجوج معالق كبار ديال الكاكاو، وضروري ما كنغربلوه. وكنزيد كيس ونصف من خميره الحلويات ما يعادل 10 غرام، وكنبدا نضيف الدقيق شوية بشوية حتى كيتجمع لينا الخليط. العجين كتبقى رطبه وفي نفس الوقت كتشكل بكل سهولة. في الاخير غادي نضيف حبيبات ديال الشكلاط وكيبقى اختياري، ممكن تضيفو او تستغناو عليه. كنشكل كرات بحجم 25 غرام، كنشعل الفرن على 220 درجه حتى كيسخن. ملي كندخلوها الفرن كنقص ل 190، كنشعل عليها من الاعلى حتى كتشقق، عاد كنشعل عليها من الاسفل وردوا معاها البال حيت دغيا كطيب. وملي كنخرجوها من الفرن كنخليوها حتى كتبرد عاد كنحيدوها من لاطه. فاش كتسناو غير نوضوا حضروها، راه كتوجد بسرعة وفي 10 دقائق، وبصحه والراحة.